يا روحي يا حياتي، بس لبين ما ترجع لميس بجيك فورا. تعال لهون إذا بدك. ايه طيب طيب، كل هلأ وتحمم، وأنا ما بتأخر ما تخاف. ماشي حبيبي، وأنا بحبك وبموت فيك. بوسات بوسات حبي، bye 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 bye. Ben söyledim, ben teşvik ettim seni. İletişim kur dedim. Ama hala da aynı fikirdeyim. على شو عم تطلعي؟ İletişim kurman lazım. قولي لي تولاي، شو معناته انه تحبي حدا؟ والله كبرت البنوتة وصارت تسأل. طيب ماشي، إنه تحبي حدا، مثلا أنا ومرتضى بنحب بعض وبنعشق بعض، هذا هو الحب. فهمانة، بس يعني شو بصير لكم لما تحبوا؟ شو بصير لكم؟ الإنسان لما بيحب بيحس بإنه الدنيا ما حلوة بنوب إلا لما يشوف الشخص اللي بيحبه، وبضل كل الوقت بيفكر فيه، بضل يسأل حاله يا ترى شو عم يعمل، مع مين بيكون، مبسوط ولا زعلان. هيك اللي بيحبوا بعض كل واحد منهم بيضل تفكيره عند الثاني.